السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ الحمد لله. عرفنا عن نفسك. مراد خان من باكستان. ما شاء الله تبارك الله. ولاية البلوچستان كويتا. نعم. محمد صابر من مراد خان كنتري باكستان بلوچستان كويتا. ما شاء الله تبارك الله. لو كنت أتحدث معه محمد صابر عمره الآن 13 سنة. جميل، خلونا نتفق، عمره 13 سنة. سأخبركم الآن عنه. منذ متى حفظ القرآن محمد؟ محمد صابر كان عمرها 8 سنة، وحفظت القرآن كامل في 8 شهر، من 8 إلى سنة 9، ودهين عمرها 13 سنة. جميل. إذن أعزائي المشاهدين، حفظ القرآن وهو عمره 8 سنوات، وخلال 8 أشهر حفظ القرآن كاملا. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. جميل. بأي رواية يقرأ؟ برواية حفص؟ رواية الحفص. حفص عن عاصم. ممتاز. الآن سمعنا أن محمد يقرأ القرآن بطرق مختلفة. دعوني أخبركم عنها. محمد صابر يحفظ القرآن مع مميزات. هو يحفظ القرآن كاملا، يحفظه تمام. أيضا بعض المميزات التي يتقنها، يقرأ حسب أرقام الصفحات. يعني لو قلنا له رقم الصفحة مثلا 300 سيقرأ، وسنختبره الآن بعد قليل. ويعرف جميع أرقام الآيات في القرآن الكريم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. أيضا بما حباه الله أنه يستطيع أن يقرأ بطريقة عكسية. مثال الآية رقم 100 يقرأها، ثم 99، ثم يقرأها، ثم 98. ما شاء الله. ثم لديه القدرة على قراءة القرآن كاملا آية ثم يترك آية، يعني يقرأ آية ثم يترك الآية ثم الآية التي تليها. مميزات كثيرة. دعونا نجري سويا مع بعض هذا الاختبار أو هذه التجربة مع محمد. جميل. هذا المصحف بالطبعة الباكستانية. هذه الطبعة الباكستانية. سنجري الآن سويا اختبار عليها. هنا سنطلب منه أن يقرأ من بداية الصفحة رقم 158. الآن فتحناها. محمد 158 رقم الصفحة 158 بداية الصفحة. يوصل التبين دو الصفحة. ده أول لين وتشرق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم. آخر لين مكتوبة. وهي آخر آية في الصفحة. أثقلت دعوى الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. سنفتح الآن صفحة أخرى. سأطلب منه أن يقرأ من سورة الحجر آية رقم 24 سورة الحجر. سورة الحجر آيات لمبر سدي تسلريوش 24. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. سورة الشمس بالعكس. يقرأ 3 آيات بالعكس. سيقرأ 3 آيات من سورة الشمس بطريقة عكسية. ولا يخاف عقباها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. ما شاء الله تبارك الله. يا سبحانك ربي، علمت الإنسان ما لم يعلم. سبحانك خالقنا، تعطي الإنسان ما تريد من خيري الدنيا والآخرة. أعطيت هذا الإنسان علما قرآنيا في عقله، حفظه كما أنزلته يا الله، حفظه كما رتبته يا الله، حفظه
كما علمته يا الله. سبحانك ربي ما أعظمك. شكرا لك، شكرا لك جزيلا، شكرا لمحمد، شكرا لوقتكم الثمين، وأنتم أعزائي المشاهدين شكرا لك.